ذكراك دوار. من أنفاس أمواه النيل ومن بين جروفه قطف الإلهام عذوبة الشعر عانق أريج نسمات الشمال أزقة المورد بأم درمان حاملا البشارة بمولد مبارك المغربي. ليتني زهر بخدك الزهر على ليتني زهر. الشاعر الذي أبصر النور في العام 1923 أضاء بقدومه أرخبيل الشعر وجعله مستعر الشوق شديد الارتباط بالأرض ينبض بالحياة. شلت من النيل صباه ومن جمال النيل بهاء. شلت من النيل صباه ومن جمال النيل بهاء. من مناظر الثغر صفحة من رهيد البرد لوحة من نخيل البوق طرحة من مريد السمح نبحة. مبارك المغربي أسير أرض الحبيب كنار شق حب الجمال على لهاته، جمال تناثر من لدن مصلحة البريد والبرق ومنصات القضاء وحتى مصلحة السجون التي ترقى فيها حتى رتبة العميد، وفيها أحال مبارك وحشة السجون واحات للترويح عن النزلاء بالندوات والليالي الغنائية وغرس قيم الخير. وحده من جعل البلابل تغني في الهجير مرددة روائع كلماته. نت الأنظار قلبي فيك احتاج أنت قربك عاد وانت بعدك نار نافتنة الأنظار. شكل مبارك المغربي ثنائية غنائية عذبة المفردات والألحان مع ابن أخته عبد الدافع عثمان لتخرج أغنيات ماجدات مثل الكروان ويا ملاكي ومرة الأيام. مرة الأيام الخيال أحلام وانطوت أمال كم رواها غرام. تتسم تجربة الأستاذ مبارك المغرب الأدبية والبحثية بشواهق الفكر ونواصع البيان والتبيان، يتجلى ذلك في دواوينه الشعرية عصارة قلب، ألحان الكروان، مع الأصدقاء، من أناشيدي، من الوجدان، وحداء الاستقلال، وكذلك كتاباته في مجالات الأدب المحلي منها والعالمي. نال وسام إقبال من الرئيس الباكستاني ضياء الحق، ونال درجة البروفيسور الفخرية من جامعة البنجاب. من أريج نسمات الشمال أهدي أذكى بنات الخيال لك عني. في 9 من يونيو لعام 1982 سكنت روح مبارك المغربي شجر النيل، خبأت ذاتها في نقوش التضاريس ليركع الجمال طويلا عند حافة النهر. ومات فيك الطبيعة حنت عليك وخلدت بصمات فيك ليك غرات كل شادي